بهدفان: هدف رياضي أبعدت مصر ومنتخبها عن مونديال الكروي كأس العالم القادم في جنوب أفريقيا، والهدف الثاني بهذه القذيفة، بكرة عنتر أسقط الستار الأخير الذي يخفي ويستر عورة الشعوب العربية. جميل. أغلب الشعوب العربية. وحققت هذه الكرة نقلة كبيرة تاريخية في حياة الشعوب العربية، فقد انتقلت الشعوب العربية من الخضوع والهوان للرئيس الأوحد المستبد إلى الخضوع والهوان لابن الرئيس. وأنا كمحلل استراتيجي أعتقد خلال السنين الخمسة القادمة ستنحني هذه الشعوب لسائق الرئيس، وأجزم خلال ال10 سنوات القادمة ستهتف وتأتمر هذه الشعوب بحلاق الرئيس. ما شاء الله. نعم، هذه الشعوب أو الميتة، طباخه ما بتعرف، هذه الشعوب الميتة التي لا حياء لها، التي استمرأت العبودية، تخفي كل علامات الذل والموت والخشوع، وتتستر بقضية فلسطين والشعب الفلسطيني الحي البطل الشجاع. لكن أعتقد لو تخلت الشعوب العربية عن القضية الفلسطينية، وعلى الفلسطينيين أيضا هؤلاء الأبطال أن لا يستنجدوا بالعبيد، فلا حياة لمن من تقصد تنادي بالعبيد؟ الشعوب، أغلب الشعوب العربية عبيد. نعم، فاقد الشيء لا يعطيه. والله وأقسم لو تخلت الشعوب العربية عن القضية الفلسطينية وتركت الشعب الفلسطيني وحده في الساحة لاسترد حقوقه. الآن الشعوب العربية تتستر بالقضية العراقية وتستعدي العراق الجديد وقضية الشعب العراقي، لكن العراقي والشعب العراقي واعي جدا للمؤامرات القذرة التي تصدر من هذه الشعوب، والشعب العراقي سيحقق حياة الكرامة والإنسانية رغم أنوف هذه الشعوب المستعبدة المقهورة. أقول شيء دكتور فيصل، ما هي الكرامة؟